غابة الذعر، مثلث برمودا البر، دي الألقاب اللي الناس أطلقوها على مكان معين، ومكان كان مصدر خوف للسكان اللي حواليه ومصدر غموض للعالم كله، وهي غابة هويا باكيو. الغابة دي موجودة في رومانيا. هويا باكيو تعتبر من أكتر الأماكن المسكونة على الأرض، وفي عدد مهول جدا من البلاغات عن ظواهر غريبة بتحصل فيها. أما عن اسمها فيقال إن هو في الأصل اسم راعي غنم، راجل كان في حاله بيشتغل في تربية ورعاية الأغنام. وفي يوم الراجل ده كان بيتجول بالقرب من الغابة، أو داخل جواها ومعاه 200 غنم، وما طلعش تاني من الغابة، لا هو ولا الغنم بتوعه. فص ملح وداب. الغابة دي اللي في إقليم ترانسلفانيا محدش سمع عنها لحد الستينات من القرن اللي فات، وفجأة انفجرت سلسلة من الأحداث الغريبة جدا اللي مصدرها الغابة دي. بداية الأحداث لما لقط عالم الأحياء ألكسندرو سيفت وصور كمان جسم طاير في السماء فوق الغابة. الجسم ما كانش طيارة عادية، كان على شكل قرص أو دايرة، ودي بس كانت البداية. يقال إن أول لما الواحد يدخل الغابة بيحس بقلق، وكأن في حد أو حاجة بتراقبه. السكان اللي عايشين قريب منها قالوا إن هم بيسمعوا أصوات مرعبة، صراخ جاي من كل مكان، صراخ جاي في نص الليل بيجي منها. وفي مرة صوت الصراخ ده كان عالي جدا لدرجة إن السكان بلغوا الشرطة. عدد من الضباط دخلوا بنفسهم الغابة، وده عشان يشوفوا موضوع الصراخ ده إيه. ما شافوش بني آدمين، لكن لمحوا ظلال غريبة جدا بتحوم حواليهم، وسمعوا همسات. في النهاية ما استحملوش، جريوا وهربوا تماما من الغابة. تاني يوم الضباط جالهم صداع رهيب قوي، بطنهم قلبت، ظهرت كمان عليهم علامات حروق في أجسامهم. مش بس الضباط اللي حصل ليهم كده، في بلاغات كتير جدا عن ناس تانيين دخلوا الغابة وخرجوا بحروق على أجسامهم وطفح جلدي كمان وصداع وحمى. وفي دراسات كشفت عن وجود نشاط إشعاعي كبير جدا في الغابة وسببه اليورانيوم. مش دي أغرب ظواهر هويا باكيو، الأغرب لسه جاي. في قصص عن زوار للغابة، الزوار دول بيدخلوا وبيختفوا، لكن مش للأبد، بيرجعوا تاني بعد فترة من غير ما يفتكروا أي حاجة عن اللي حصل ليهم جوه الغابة، لا فين اختفوا ولا إيه السبب، ولا عدى وقت أصلا قد إيه. من أشهر الحوادث دي بنت عندها 5 سنين. البنت لسبب ما وبطريقة ما اختفت حوالين الغابة. أهلها دوروا عليها كتير جدا وفي كل مكان، لكن البنت ما كانش ليها أي أثر، لدرجة إن هم بعد سنين كتير جدا بدأوا يقتنعوا إن البنت مش هترجع، ولازم إن هم يعترفوا بالحقيقة دي ويواجهوها كمان ويسيبوا نفسهم للحزن، وبعديه بقى التعايش مع موتها. وفعلا أعلنوا إن البنت توفت، وبعد 5 سنين من اختفائها البنت خرجت من الغابة، خرجت بنفس هيئتها، وفي كلام إن هي خرجت بنفس شكلها بالظبط من غير ما تكبر يوم واحد، كأن السنين دي ما عدتش عليها تماما والزمن وقف بيها، وما كانتش فاكرة أي حاجة. بالنسبة لها هي لسه خارجة حالا أو لسه داخلة الغابة ولفت ورجعت. وزي ما في ناس دخلت وخرجت، في ناس ما خرجتش. من ضمنهم بنت كانت بتتمشى مع خطيبها بالقرب من الغابة، وفجأة البنت دي سرحت، بدأت تبعد عن خطيبها وتروح ناحية الغابة، كأن في نداها بتندهها. مش دي أغرب حاجة، الأغرب إن خطيبها كمان حاول يلحقها، لكنه قال إن هي اختفت بسرعة غريبة جدا جوه ضلمة منتشرة في الغابة، وغاب كل أثر ليها. في فرق انتشرت كتير جدا عشان يلاقوها، لكن البنت اختفت تماما. محدش نجح أبدا إن هو يلاقيها ولا حتى يلاقي جثتها. يقال إنه برغم كده مش دي آخر مرة البنت ظهرت فيها. البنت ظهرت تاني، لكن مش في صورتها المادية، ظهرت شبح وهي لابسة فستان أبيض، فستان فرح، وإنها بتفضل تنادي على خطيبها كأنها بتدور عليه، لكنها مش بتظهر لأي حد، بتظهر بس للستات والأطفال، وإنها ودودة جدا وبتحيي الأطفال بإيديها وبتبتسم ليهم. نيجي بقى للأشجار بتاعة الغابة. لو انت سائح وما عندكش فكرة بتاريخ الغابة دي ولا بالكلام اللي بيتقال عليها، ولا تعرف اصلا قصص عفاريت ولا اشباح ولا ضباب ولا اطباق طائرة، وقررت ان انت تتفسح في الغابة دي لما تروح رومانيا،
اظن ان برضه شعر ايدك هيقف من المنظر اللي هتشوفه، وده بقى ما فيهوش قيل ولا قال، ويمكن ويجوز ده واقع ما فيهوش شك. الواقع هو منظر الشجر اللي هناك، الاشجار الضخمة جذوعها ملتوية، مش شجرة واحدة، لا لا لا، دول اشجار كتير جدا. كأن في سبب ما، حاجة في التربة بتخلي الاشجار دي تنمو بالطريقة العجيبة دي غير اي اشجار في اي مكان تاني على وجه الارض. يقال ان الاشجار دي عمرها بتقدر ب200 سنة، لكن شكلهم بيوحي بان هم اصغر، كأن اعمارهم اقل من كده بحبة حلوين. مش دي بس الظاهرة الطبيعية الغريبة اللي هتشوفها، ممكن جدا تخبط في مساحة دائرية في وسط الغابة. المساحة دي مع كل الخضار اللي حواليها فاضية تماما من اي نباتات او اشجار، تربة ميتة. في شوية علماء أخذوا عينات من التربة دي، وده عشان يحاولوا إن هم يفهموا ليه النباتات دي مش بتنمو فيها. والنتيجة مفيش أي سبب منطقي يخلي النباتات ما تطلعش في الأرض. الخصائص بتاعتها هي نفسها الخصائص بتاعت كل الغابة، بس لسبب ما ده ما بيحصلش. وده يخلينا نسأل، هل السبب مش علمي؟ أو بمعنى أصح يعني، الحل ممكن يكون في علم احنا اصلا لسه ما وصلناهوش؟ يا ترى ممكن نعرف الاجابات دي لما ندور مثلا في التاريخ؟ يا ترى المنطقة اللي فيها الغابة دي كانت موطن مين من الشخصيات التاريخية؟ ترانسلفانيا هي بلد دراكولا. ايوه، هو نفسه مصاص الدماء الاشهر في التاريخ، مصاص الدماء الأصلي اللي ألهم كتاب الرعب وخلق أسطورة مصاصين الدماء. طبعا هي القصص اللي بتتعمل عنه في هوليود وقصص مصاصين الدماء دي كلها أساطير، إنما القصة الحقيقية مرعبة عن كده بكتير جدا. الراجل ده اللي اسمه فلاد دراكولا كان حاكم ترانسلفانيا، وكان شغفه الدم، قتل كتير من أعدائه بأبشع الطرق، مش بس من جيوش دولة تانية، من شعبه كمان. يعني يقال مثلا ان هو مرة عزم عدد كبير جدا من النبلاء على وليمة كبيرة، والناس كانوا في غاية الانبساط، وبعد ما خلصوا اكل امر جنوده بان هو يعلقوهم على اشجار مدببة ويسيبوهم لحد لما يموتوا بالبطيء بطريقة الخازوق يعني. دي على فكرة كانت طريقته المفضلة في القتل، عشان كده اتسمى فلاد المخوزق او المخزوق زي ما احنا بنقول، ده الراجل ده مخزوق. وانه في مرة من المرات كان قاعد في قصره ودخل عليه زائر من النبلاء. الضيف ده كان مشمئز جدا من المنظر ومن الريحة في القصر، لأن الجثث كانت مرمية في كل مكان. وطبعا دراكولا كان متكيف مبسوط قوي، ده بالنسبة له فن ومزاج. المهم ان دراكولا قطع مناخير الضيف ده عشان يخلصوا من حالة القرف اللي هو فيها. ويقال برضو ان دراكولا كان بيحب ياكل وهو بيتفرج على ضحاياه، بيحبهم كده وهو بيتفرج وهم بيتعذبوا وهم متعلقين على قمم الاشجار المدببة، وانه كان بيغمس اكله على دم الضحايا. ولكم ان تتخيلوا كان بيتصرف ازاي مع جيوش اعدائه، حتى انه يقال ان في مرة من المرات علق كتيبة جيش كاملة من جيوش العدو على اشجار غابة كاملة، وده كان سبب في تراجع باقي الكتايب دي لما شافوا المنظر ده من بعيد. الأهم في قصة دراكولا واللي ليها علاقة بالغابة بتاعتنا دي هو موته. في قصة بتقول إن العثمانيين قتلوه وقطعوا راسه، وإن باقي جسمه اتدفن. فين بقى؟ أيوة، في هويا باكيو. تخيل تدخل مكان جميل مليان أشجار وخضرة وفي يوم هادي جدا ومشرق، وتدوس على مدفن دراكولا من غير حتى ما تدرى. الراجل الطيب اللي كان بيعشق الدم، مش الشاي، مش النسكافيه، مش الكركديه، لا، الدم. تخيلت؟ ورواية تانية بتقول ان الاعدام نفسه تم في الغابة، يعني راسه اتقطعت في هويا باكيو. وعلى فكرة في اسطورة بتقول ان لسبب ما في ناس نبشت مدفن دراكولا لكن ما لقوش جثته، وده يمكن اللي فجر القصص على ان هو رجع تاني للحياة على شكل كائن شرير جدا شيطاني بيعذب البشرية، ومسيرته الدموية بتستمر. وفي تفسيرات عن ان ده سبب الظواهر الغريبة جدا اللي بتظهر في الغابة. شبح دراكولا بيتجول بالليل فيها،
وبيسبب كل الرعب ده للسكان. السكان كمان بيعانوا كتير جدا، مش بس روح دراكولا هي اللي بتهيم في الغابة، هي اللي بتسبب لهم الرعب للزوار وللسكان. ده كمان يقال إن أشباح الفلاحين من عصر سحيق هي كمان ساكنة الغابة. القصة بتقول إن في عصر ما مجموعة من الفلاحين رفضوا إن هم ينضموا لصفوف جيش الصليبيين، والنتيجة هي إن النبلاء الرومانيين قتلوهم بطرق بشعة جدا، ومثلوا بجثثهم كمان بعد معركة ضد الفلاحين. الضحايا منهم كانوا آلاف، ودول هم سبب الضباب الأسود الكثيف جدا اللي بيظهر في الغابة. طول مفيش ضباب مفيش مشكلة، تقلق بس لما يظهر الضباب ده، كده يبقى أشباح الفلاحين حضروا يا معلم. وفي مواعيد كتير جدا محددة لظهورهم. الضباب والأشباح بتظهر الصبح عكس باقي الأشباح اللي بتيجي بالليل. أشباح الفلاحين دول عينيهم حادة ما بين الأزرق والأخضر على كلام اللي شافوهم يعني. السؤال هنا، يا ترى إيه اللي بيحصل في الغابة دي؟ يا ترى إيه اللي بسببه اتوصلت إن هي من أكتر الأماكن المسكونة في أوروبا كلها؟ مش بس عالم الأحياء ألكسندروسيفت اللي شاف جسم اسطواني طاير في السماء في الستينات، لا، ده كمان راجل اسمه إيميل بارينيا ادعى ان هو اخذ صورة لجسم غريب جدا بيطير فوق غابة هويا باكيو. ومن وقتها ولحد الألفينات حصلت بلاغات كتير قوي عن مشاهدات لأجسام غريبة بتحوم في المنطقة دي. آخر توثيق كان سنة 2002، وده لما 2 من السكان اللي كانوا عايشين قريب من الغابة صوروا جسم طويل قوي، جسم مضيء على شكل سيجار. الجسم ده بعد ما ظهر شق طريقه لفوق زي الصاروخ بالظبط واختفى. طبعا اللي هيصدق في المشاهدات دي هيفترض ان الاجسام دي هي عبارة عن اطباق طائرة وبتنتمي لحضارات تانية، حضارات غير ارضية. ويمكن ده يكون ليه علاقة بالبقعة الدائرية اللي ما فيهاش اي نباتات ولا اشجار. يمكن مثلا تكون مهبط للاطباق الطائرة. ويمكن ده يفسر اختفاء ناس بيدخلوا جوه الغابة واللي منهم بيرجع بيبقى مش فاكر اي حاجة. وده عشان التجارب اللي اتعملت اصلا فيه من الرماديين بطريقة ما مسحوا الذاكرة بتاعته. وكمان يمكن التجارب دي حصلت جوه السفينة وبره الارض. وده يفسر ان البنت اللي اختفت 5 سنين دي رجعت من غير ما تفتكر اي حاجة، ورجعت كمان من غير ما تكبر ولا يوم. وده عشان الزمن بره الارض مقاييسه مختلفة تماما عن الزمن في الارض. في أماكن بيبقى أسرع وأماكن تانية بيبقى أبطأ. ويمكن ده برضو سبب ظاهرة غريبة زي غياب عروسة الغابة عن الوعي وانجذابها للغابة، كأن معمول ليها تنويم مغناطيسي. يكون في مثلا ذبذبات خفية ممكن تشد الشخص للمكان اللي الرماديين عايزينه، وده بسبب تكنولوجيا متقدمة جدا ما نعرفش عنها أي حاجة. غير الذبذبات ممكن يكون في مواد الآلات البشرية نفسها ما تقدرش أبدا ترصدها، وهي اللي بتسبب الحروق والطفح الجلدي. أو مثلا بما إن الغابة اتسمت بمثلث برمودا البر أو مثلث برمودا رومانيا، ليه ما تبقاش شبه مثلث برمودا فعلا الأصلي اللي هو يقال عنه بوابة زمنية أو بوابة لعالم موازي؟ وده يفسر الظواهر الغريبة اللي بتحصل فيه من اختفاء طاقم ركاب على سفينة وظهور السفينة لوحدها. ليه ما يكونش ده برضه اللي بيحصل في هويا باكيو؟ وفي أدلة بتثبت النظرية دي، من ضمنها الناس اللي بيختفوا من غير أي أثر زي هويا باكيو نفسه وال200 غنم بتوعه اللي مش منطقي أبدا إن هم يختفوا من الوجود تماما فجأة كده ومحدش أبدا يلاقيهم. والناس اللي دخلت الغابة وما خرجتش، والناس اللي خرجت وما كملتش يوم واحد، والبقعة الفاضية اللي حواليها غموض كبير جدا وممكن بشكل ما تكون مركز البوابة دي، ويمكن كمان تكون من صنع البشر. أيوة، السفر عبر الزمن. ليه ما تكونش البقعة دي هي مهبط آلة السفر عبر الزمن أو البوابة الخفية للسفر عبر الزمن زي ما شفنا في مسلسلات الخيال العلمي؟ ويمكن المسلسلات دي فعلا تكون استوحت الفكرة من هويا باكيو والظواهر الغريبة جدا اللي بتحصل فيها. عامة نظرية السفر عبر الزمن مش مستحيل، وده وفقا لنظريات أينشتاين مثلا، لكن ده موضوع يطول شرحه وممكن نتكلم فيه في حلقة تانية بعدين. اللي يهمنا هو محاولة تفسير القصص اللي بتدور حوالين الغابة دي
واللي منها اختفاء بنت صغيرة ورجوعها بنفس الهيئة، وده بعد سنين كتير من غير ما تكبر يوم واحد، وكأن الزمن ما عداش أصلا عليها. وليه ما تكونش كذا ظاهرة هي اللي مسؤولة عن اللي بيحصل ده؟ يعني لو هنفترض ان دراكولا مات في الغابة والفلاحين ماتوا برضه فيها او بالقرب منها، والفضائيين لسبب ما اختاروا الغابة دي عشان يعملوا التجارب بتاعتهم على البشر فيها، او يستكشفوا الارض، او تبقى مهبط للسفن بتاعتهم، وبسبب تجاربهم في بشر ماتوا، فده كافي جدا ان هو يخلي المكان مسكون. يعني يبقى في اشباح وفضائيين واكشن ما يخليش السكان حوالين الغابه دول يزهقوا ابدا. ده لو افترضنا ان اي قصه من اللي اتقالت عن الغابه دي حقيقيه، وان الناس فعلا شافوا اطباق واشباح وضباب وسمعوا صراخ، وناس دخلت جوه الغابه ما طلعتش، وناس طلعت زي ما هي لكن من غير اي ذاكره عن اللي حصل ده في الغابه. انتوا ايه رايكم؟ اللي متأكد منه ان انتوا هتفكروا 1000 مرة قبل ما تعملوا مغامرة في رومانيا، وقبل ما تدخلوا الغابة المسكونة دي، إلا لو عايزين ان انتوا تقابلوا الكونت دراكولا وتقبلوا تبقوا ضيوفه. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وتقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.